السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في التوتو السابع والاخير اللي غنشوفوا فيه لي ستركتور اللي كيتقسموا بدورهم لجوج ديال الانواع. عندنا لي ستركتور سامبل لي ستركتور امبريكي. نبداو بالنوع الاول. نشوفوا هاد الديفينيسيون. لي ستركتور ما هي الا واحد الفاريابل اللي كتسمح لنا باش نجمعوا دي فاريابل دو تيب ديفيرون. هذا هو الشرح ديال هاد الديفينيسيون. نشوفوا واحد الاكسبليكاسيون اللي غتزيد تقرب لنا من لي ستركتور. نفترضوا عندنا واحد ليتيديون، هاد ليتيديون معرف باياش بالنيم ولو نو طابلو دو نوت. فوالا هادو هما لي فاريابل اللي معرف بهم هاد ليتيديون. وهاد لا ستركتور هي واحد الفاريابل اللي كتجمع لنا هاد لي فاريابل. بعد ما فهمناها نشوفوا الكرياسيون، يعني كيفاش يمكن لي نكري une structure. Alors هادي هي السانتاكس. كندير لو مو سبيسيال تايب، هنا كندير نو دو تيب ايغال لا ستركتور، والداخل كندير دوك لي فاريابل اللي غتروغروبي هاد ستركتور اي فان ستركتور. نشوفوا واحد ليكزامبل نيت ديال ليتيديون. فوالا تايب نون دو تيب هو ليتيديون ايغال لا ستركتور. ندير دابا لي فاريابل يعني هادو. هاني درت نيم دو تيب اونتي، ندير لو نو دو تيب شين، ندير طابلو دو نوت اللي هو درت 3 دو بوين ريال اي فان ستركتور. بعد ما صايبت ستركتور ديالي ما بقى لي الا نديكلاريها. الوغ نشوفو الديكلاراسيون. كنجيو للسطر ديال الديكلاراسيون ديال لي فاريابل. كندير فاريابل كنديكلاري كاع دوك لي فاريابل اللي غادي نستعمل وندير التيب ديالهم. يعني هنا التيب هو étudiant. فوالا ليكزامبل. فاريابل et يعني étudiant 1 du type étudiant، فاريابل et2 du type étudiant، ولا نديرو كاع ان طابلو. فاريابل et اللي لا طاي ديالو 30 يعني فيه 30 étudiants دو تيب étudiant، حيت كل كاز في هاد الطابلو كترغروبي لنا لي فاريابل ديال شاك étudiant. ندوزو نشوفو كيفاش يمكن لي نسيزي داك لا ستركتور، كيفاش يمكن لي نعمر الكونتوني ديالها. فوالا تيقولك بوغ ليغ اون فاريابل اون نيتيليز سيت فونكسيون اللي هي كتكتب على الطريقه تاعي. كنديرو ليغ كنحطو لي بارونتيز، كنديرو الفاريابل دو تيب ستركتوري بوين فاريابل. شوفوا ليكزامبل. الا بغيت نسيزي الفاريابل نيم يعني شنو كندير؟ كندير ليغ او تي 1 بوين نيم. بغيت نسيزي لو نو كندير ليغ او تي. نفترض ان الفاريابل دو تيب ستركتوري سميتو او تي، والفاريابل اللي عندنا فوسط الفاريابل دو تيب ستركتوري سميتو نون. هو اللي بغيت نعمر. الا بغينا نعمر الطابلو دو نوت كنديرو بعدا واحد الفور اللي غتباركوري لنا داك الطابلو، وعاد كنديرو ليغ او تي بوين نوت اي اي فان بوغ. كذلك مثلا بالنسبه نفترضوا ان عندنا واحد ستركتور اخرى عاوتاني سميتها ET2 يعني étudiant ثاني. بالنسبه للنيم هو هاد الطريقه، لو نو هاد الطريقه، والطابلو دو نوت هو نفس الطريقه. بعد ما شفنا لا ليكتور دو دوني ندوزو لافيشاج. نفترضوا ان هاد لا ستركتور عامره، غير بغيت نافيشي المحتوى ديالها. كيفاش؟ هاد الطريقه. كنديرو الفونكسيون ديال لافيشاج اكرير، كنحل لي بارونتيز، كندير الميساج اللي بغيت نديرو فيرغول. variable du type structuré point variable. Exemple, écrire le nom du étudiant 1 i et1 point num. عاوتاني نافيشيو لو نون ديالو. لو نون دو ليتيديون 1 i et1 point نون. بغينا نافيشيو دوك لي نوت اللي كاينين، غنديرو واحد الفور اللي غتباركور لينا الطابلو. من بعد عاد نديرو الميساج ديال لافيشاج. لا نوت اي هاد درنا لها لوجيك باش تبقى تاكريمونطالنا، يعني تافيشا لنا الميساج فيه لا نوت 1 دو ليتيديون، لا نوت 2 دو ليتيديون، لا نوت 3 دو ليتيديون جوسكا ان. ونديرو هنايا فيرغول او تي بوين نوت اي فان بور. بعد ما وريتكم كيفاش تكريو اون ستركتور، كيفاش ديكلاريوها، وكيفاش ديروا لا سيزي، وكيفاش ديروا لافيشاج، نديرو واحد ليكزارسيس اللي غيجمع لنا كاع هاد الشيء اللي هضرنا عليه. اش تيقول هاد ليكزارسيس؟ تيقول لك ان برودوي ديفيني باغ بي produit unitaire et quantité. طلب منا نكريو لا ستركتور برودوي ونكريو ان برودوي P1 et P2 sachant que les données saisies par l'utilisateur 3 on affiché le montant hors taxe des produits car le montant hors taxe égale produit unitaire fois quantité. نديرو la réponse. نبداو بلا ستركتور. يعني كيف وريتكم قبيله كنقولنا كنديرو لو مو سبيسيال تايب، وكنديرو نون دو تيب اللي هو البرودوي. قال لك هنايا سميتها اكريغ لا ستركتور برودوي، يعني سميتها برودوي ايكال لا ستركتور. فوسطها نديرو داك لي فاريابل اللي غنخدمو عندي بي يو دو تيب ريال اي كونتيتي. فوالا ونديرو فان ستركتور. بعد ما صايبت لا ستركتور ما بقى لي الا ندير ديكلاراسيون اللي غنديرها في الالغوريثم. فاريابل P1 P2 دو تيب برودوي، وندير الفاريابل مونطو اور تاكس دو تيب ريال.
الوغ هادوما لي فاريابل اللي غنديكلاري الالغوريثم ديالنا. وندوزو للبلوك دانستركسيون ديالنا، ندير له ميساج اللي غادي نطلب منه ان باش يسيزي لي زانفورماسيون ديال البرودوي 1. نبدا باول حاجه اللي هو البري يونيتير، نديرو الفونكسيون ديال لا سيزي P1.PU. من بعد نطلب منه يسيزي الكونتيتي، هذا ميساج ندير له الفونكسيون ديال لا سيزي. بعد ما سيزي لي زانفورماسيون ديال البرودوي 1 البري يونيتير والكونتيتي، نبقى لي الا ندير تريتمون باش نحسب لو مونطو اور تاكس ديال البرودوي 1. فوالا P1.PU P1.quantité، والنتيجه ديال هاد الجوده غنافيكتيها لو مونطو اور تاكس ونافيشيها. فوالا لو مونطو اور تاكس دو برودوي 1 IMHT. بعد ما سيزيت لي دوني ديال برودوي 1 ودرت لهم تريتمون ديالهم، ندوز كذلك ندير نفس الشيء بالنسبه للبرودوي 2، نطلب منه يسيزي لي زانفورماسيون ديال البرودوي 2، يعطيني البري يونيتير. من بعد نطلب منه يعطيني الكونتيتي وندير تريتمون ديال البرودوي 2 ونافيشيه. اي فان نكون جاوبت على الاكزرسيس ديالي. وندوزو نشوفو النوع الثاني.